Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Étincelle physique-chimie de la première année d'enseignement collégial international. Donc aujourd'hui, nous avons la page 35. Je m'évalue. On va vérifier les connaissances que nous avons déjà vues dans les activités expérimentales. Avant de commencer à répondre aux questions, donc nous avons ici un résumé de ce que nous avons déjà vu concernant la leçon concernant le volume, la masse et la masse volumique. Donc, بالنسبة لهذا le tableau qui résumé داكشي اللي شفنا. Donc, عندنا la grandeur physique. Donc, عندنا la grandeur يعني المقدار الفيزيائي. Donc, عندنا nous avons vu le volume, la masse et la masse volumique. إذن بالنسبة هذا بالنسبه لهاد لا كولون. بالنسبه لهاد لونتيت هادي دونك غادي نشوفوا شنو هو الانسترومون كون فا utiliser pour mesurer سواء le volume ou bien la masse ou bien la masse volumique. c'est possible bien sûr. le symbole الرمز نتاع داك لا غروندور، ثم لونيتي انترناسيونال يعني الوحده العالميه اللي كيتقاس بها هاد لا غروندور، ثم اونيتي براتيك كاين دي زونيتي اللي كنستعملوهم بزاف، ثم اون ريلاسيون اللي كتربط بين هاد لا غروندور اي دوطر غروندور. اللي بغينا مثلا نمشيو نحسبوا واحد لا غروندور وعندنا جوج ديال المقادير فيزيائيه وبغينا نحسبوا لا تروازيام، دونك كومون فير. دونك بالنسبه لو فوليوم كاين عندنا لو فوليوم ليكيد. كيفاش نحسبوا لو فوليوم ديال ان ليكيد اي ان سوليد؟ دونك بالنسبه لانسترومون كون نيتيليز بور لو ليكيد كاين بزاف. كاين عندنا لا فيولوجي، كاين عندنا لي بروفيت، كاين لي غلينمية، كاين البيشير. دونك ولكن شكون هو لو بلوز يوتيليزي و لو بلو بريسي؟ الانسترومون لو بلو بريسي هي دونك لي بروفيت غراديوي. دونك لي بروفيت غراديوي. علاش غراديوي؟ لان لا بد من لي غرادياسيون. ميمكنش حنا نستعملو اون بروفيت كي ني با غرادي. بالنسبه لو سوليد كاين عندنا دو ميثود بوغ ميزوري لو فوليوم نتاعو. عندنا جوج طرق. عندنا لا بروميير ميثود هي لي بروفيت غراديوي. دونك لي بروفيت غراديوي حتى هو كنستعملو فيه هاد لي بروفيت غراديوي. دونك كنستعملو لي بروفيت غراديوي فيما يسمى باش شنو كنسميو لا ميثود؟ كنسميوها لا ميثود دو ديبلاسمون دو ليكيد. هاد لا ميثود كيطرح عليها السؤال. لا ميثود شنو هي؟ ديبلاسمون دو ليكيد. يعني كناخدو واحد لو ليكيد، كنحددو لو فوليوم نتاعو، ومن بعد كنديبلاسيوه باش كنبلونجيو داك لو سوليد. هادي لا بروميير ميثود كون بو يوتيليزي. بيان سور في هاد الحاله كيكون عندنا لو كور اللي بغينا نحسبوا ليه لو فوليوم كيكون ان كور ما عندوش دي ديمونسيون جيومتريك. وكاين عندنا لا دوزيام ميثود اللي هي اون يوتيليز لي فورمول يعني دي فوليوم. الا كانوا عندنا الابعاد، مثلا عندنا الطول والعرض ارتفاع، دونك اون بو كالكولي لو فوليوم ديال باراليبيبيد. مثلا عندنا لو رايون لا هوتور، نقدروا نحسبوا لو فوليوم تاع ان سيلندر ايتترا. اذا هنا ساتبقوا على الوضعيه اللي تعطاتك. الا تعطاتك وضعيه فيها لي بروفيت غراديوي دي بلاسمون دو ليكيد، هنا كتستعمل هاد لا ميثود. سينو عطاوك لي ديمونسيون يمكن يعطيوهم لك بجوج ايتترا. دونك هذا بالنسبه لي انسترومون بور كالكولي او بيان بور ميزوري. هذا لانسترومون دو ميزور يعني شنو الاداه اللي كنستعملو باش نقيسو. بالنسبه لا ماس كيس كون نيتيليز؟ كاين عندنا لا بالانس. كاين عندنا غالبيه العظمى كنستعملو لا بالانس روبرفال يعني ميزان الكفاتين كنقولو. وعندنا لا بالانس الكترونيك. دونك لا بالانس الكترونيك كتكون اكثر دقه نورمالمون. لا ماس اكثر دقه من هادو كتستعمل فاش يكون عندنا دي بتيت شوز هكذا
اللي بغينا نحسبوا ليهم لي فوليوم. لا ماس باردون، لا ماس. دونك هنا بالنسبه لا ماس فوليميك اسكيل يا ان انسترومون؟ نو، كاينش عندنا ان انسترومون. لا ماس فوليميك هي كنقولوا سي ان رابور، هي سي ان ريزولتا، هي سي اون كونستانت عطاتها لينا هاد الجوج ديال لي كروندور، لا ماس و لو فوليوم، هما اللي عطاونا لا ماس فوليميك. دونك هنايا ما عندناش ان انسترومون كي كالكول، حيت هي سي اون كونستانت. بحال دابا الماء عنده لا كونستانت لا ماس فوليميك نتاعو سي ان، وكذلك دوطر. دونك هنايا غادي نمشيو لو سامبول. شنو هو لو سامبول؟ هو الرمز باش كنرمزو لو فوليوم. دونك الرمز ديال لو فوليوم في. منين جبنا هاد لو فوليوم الرمز تاعو في من البروميير لاتر. ثم لا ماس كنرمزو ليها بام، غالبيه بوتيت ام، كاين اللي كيديرها كرون ام، ولكن كيبقى سي لا بروميير لاتر ديال لو مو ماس. بالنسبه لا ماس فوليوميك عندها واحد الرمز غو، كتكتب هكا وكتقرا غو. دونك هادو هما لي تروا غروند، لي تروا سامبول ديال هاد لي غروندور. بالنسبه لونيتي انترناسيونال نتاع لو فوليوم، بالنسبه لو فوليوم كاين عندنا لو متر كيوب، المتر المكعب. بالنسبه لا ماس الكيلوغرام. وبالنسبه لا ماس فوليميك دونك الكيلوغرام بار متر كيوب. ميمكنش نديرو الغرام مع المتر كيوب، الكيلوغرام كيوافقو المتر كيوب. دونك هذه هي الوحده العالميه، دونك لونيتي انترناسيونال ديال لا ماس فوليميك. بالنسبه لي زينيتي براتيك شنو نقدروا نستعملوا بالنسبه للفوليوم؟ كيمكن نستعملوا مثلا سنتيمتر كيوب، كيمكن نستعملوا الميليليتر، كاين الديسيليتر اولا ديسيمتر كيوب، كيمكن نستعملوا دونك كاين دوطر ديسيليتر سنتيليتر على حساب. دونك كاين عندنا بزاف لي زونيتي براتيك. بالنسبه للماس كيمكن نستعملوا الغرام اولا الميليغرام، هادو غالبا، ولكن قليل دابا مثلا فين نلقاو الهيكتوغرام ديكاغرام قليله، ولكن لا بلوبار دي كا هادو هما لي بلوز يوتيليزي. دابا لي زاباراي اللي كنلقاو في المختبر كنلقاو فيهم هاد لي زينيت، هادشي علاش سميناهم لي زينيتي براتيك. بالنسبه لاباس فوليميك كيمكن نستعملو الغرام على السنتيمتر كيب اولا الغرام كيما شفنا في على المليليتر. دونك هادو سوسون دي اولا الكيلوغرام على الليتر، الكيلوغرام على الليتر. دونك لا رولاسيون، شنو هي لا رولاسيون؟ غنبداو بلا ماس فوليميك. شنو هي العلاقه اللي كتخلينا نحسبوا لا ماس فوليميك؟ دونك عندنا غو est égal la masse sur le volume. La masse sur le volume. إلا عطاوني اون ماس وعطاوني ان فوليوم كيمكن نحسب لا ماس فوليميك، ولكن خصني ننتبه للوحدات. ما يعطونيش مثلا الغرام مع المتر كيوب، نو. إلا عطاوني الغرام مع المتر كيوب خصني يا اما هادي نحولها للسنتيمتر كيوب ولا هاد الغرام نحولو للكيلوغرام. فهادشي لازم نشوفوه في دي زيكزيرسيس ربما. بالنسبه لا ماس، دابا انا بغيت نحسب لا ماس، شنو هي لا رولاسيون؟ غادي نضرب لو فوليوم في لا ماس فوليميك، دونك غو فوا في. هادي هي لا رولاسيون العلاقه اللي كتخليني نحسب لا ماس انطلاقا. عاوتاني هنايا الا بغيت لو فوليوم وعندي لا ماس فوليميك لو فوليوم، لابد حضور جوج باش نحسب الثالث. اذا شنو غادي تساوي؟ الا رجعنا للعلاقه، هذا نرجعوه هنا وهذا هنا، دونك لو فوليوم يتيغال لا ماس سور غو. ودابا خصنا ننتبهوا لتوافق الوحدات. دونك هذا سي ان ريزومي دو سكو نو افون ديجا في les expériences في الكور etc. دونك غادي نمشيو دابا نتاكدوا من on va vérifier les connaissances نتاعنا. Pour chaque ligne du tableau indique la ou bien les bonnes réponses. Le volume d'un corps dépend de. إذا الحجم نتاع الجسم واش كيتعلق بلا فورم جيومتريك نتاعو؟ نو. تقدر لا فورم جيومتريك تكون مثلا سيلندر، تكون اون سفير، تكون لا علاقه. حنا ما انديبوندون. يعني شنو معنى ديبون؟ يعني
الا خدينا مثلا واحد ناخذ بابا عجينه مثلا ونحسبوا الفوليوم نتاعها نديروها على شكل مكعب، ونحسبوا عاوتاني نشوهوها ونديروا لها اون فورم اخرى ونحسبوا غنلقاو لا ميم. دونك سا ديبون با ديال لا فورم جيومتريك. اذا هذه خصها تكون مسلمه بان ما عندها علاقه. اولا نستعملوا لي بروفيت نلوحوا فيها واحد الشكل ونبدلوا له لا فورم ديالو، نشوهوه ونلوحوه من جديد غنلقاو لو ميم فوليوم. دونك سا ديبون با ديال لا فورم جيومتريك. ليسباس اوكيبي وي، دونك هذه سي اون بون ريبونس. يعني الحجم عنده العلاقه بداك داك المجال اللي كي ياخذو. خدا مجال على شكل مكعب، او لا خداه على شكل سيلندر، او لا خداه على شكل مختلف الى اخره. لا ماتيير دون il est constitué. Non, ça dépend pas ديال لا ماتيير. يعني الا خدينا مثلا واحد الجسم ديال فيه الزاج وحسبنا لو فوليوم نتاعو وبدلنا داك الزاج وخديناه مثلا ليكيد، غير خص يكون نفس الحجم، كيبقى لاسباس لو ميم اسباس. مثلا خدينا كاس ولا خدينا نعطيو حنا مثلا خدينا لا فيول جوجي وخدينا داك لا فيول جوجي ملأناها بالزيت وحسبنا الحجم ولقينا الحجم مثلا 250 مليلتر. حيدنا الزيت ودرنا الماء وعمرناه حتى لنفس البلاصه، غادي يعطينا حتى هو 250. دونك سا ديبون با ديال لا ماتير اللي فيه، ما عنده علاقه بلا ماتير، هو عنده علاقه بلاسباس اللي كيشد. دونك غادي نمشيو لا دوزيام كيسيون. لونيتي دو ماس اي. اذا الكتله نتاع لا ماس عاد شفناها، الكتله الوحده العالميه هي لكل كيلوغرام. هذه سي لا ماس فوليميك، هذه سي لا كاباسيتي. دونك دو كور constitués de la même matière. عندنا جوج أجسام كيتكونوا من لا ميم ماتير، مثلا إما الماء إما الزيت إما الحديد إما إتسيتيرا، ولكن لا ميم. عندهم لا ميم ماس، عندهم لو ميم فوليوم، عندهم لا ميم ماس فوليميك. دونك مادام لا ميم ماتير سيتادير لا ميم ماس فوليميك. فاش كنقولوا عندهم، باش عرفنا حنا لا ميم ماس؟ يقدر واحد يكون زايد شويه لان لا ماس عندها علاقه بلا كونتيتي دو ماتير. شحال عندنا ديال لا ماتير، نقصنا شويه د لا ماتير تغيرات لا ماس، زدنا شويه تزيد لا ماس. الفوليوم كذلك، زدنا شويه في لا ماس في الحجم نتاعو غيزيد الحجم، نقصنا غينقص. ما عندنا علاقه يعني بالامه. ولكن الكتله الحجميه وي، الكتله الحجميه كتبقى هي كما شفنا في لي بروفيت فاش بدينا كنبدلوا الكميه ديال الماء. خدينا واحد لا كونتيتي 150 مليلتر، حسبنا لا ماس فوليميك لقينا 1، زدنا شويه لقينا 1، زدنا شويه لقينا 1، وبالتالي لا ماس فوليميك عندها. دونك الا خدينا جوج لي كور غتكون عندهم لا ميم ماس فوليميك. لا ماس فوليميك اي ديفيني بار لا ريلاسيون. اذا شنو هي العلاقه اللي كتربط لا ماس اللي كنحسبوا بها لا ماس فوليميك؟ سي لا ماس سور لو فوليوم. علاش؟ لان ديجا شفنا ودرنا هذا الرابور، هذه القسمه في الدرس سابقا. دونك غادي نمشيو ل QCM2 جو فيريفي كذلك. اذا غادي نشوفوا عاوتاني هاد الاقتراحات. Quelle est la bonne position de l'œil pour lire le volume du liquide؟ إذا إلا حسبتي من هنا غتلقى زايد شوية في الفوليوم، حسبتي من هنا غادي تنقص، لاحظ غادي تهبط. ولكن شكون هي لا بون بوزيسيون؟ هي هذه. خصنا نحطو العين على لو مينيسك كيتسمى داك العدسة هكا، خصنا نحطو عينينا هنا. دونك غادي نمشيو لا دوزيام بروبوزيسيون. Quel est l'instrument convenable pour une mesure précise du volume d'un liquide؟ هنا خصنا ننتبهوا للسؤال، ما قالوش ليا شكون هو الانسترومون اللي غادي يساعدني على لا ميزور. لا ميزور بريسيز، ولهذا خصنا نفهموا السؤال مزيان. شكون اللي كيعطينا الدقه؟ واش لي بروفيت ولا هاد l'ergonomie, je crois, ولا لو بيشير؟ دونك بيان سور سي لي بروفيت. دابا السؤال علاش كتعطينا هذه الدقه اكثر من هادو؟ لان هنا لو بيشير عنده واحد لو غايون كبير،
وإلا تزاد غير واحد شوية د المستوى د الماء غادي تزاد واحد لاكوش ما غتعطيناش دقة. هذا كذلك لاكوش كبيرة اللي غتقدر تكون زايدة أو ناقصة وبالتالي ما كيعطيناش اون بريسيزيون. لي بروفيت بلوس لي بروفيت لو رايون تاعها كيصغر بلوس كتكون أكثر دقة، وبلوس التدريجات عاوتاني كيكونوا بيناتهم ما كيكونش بزاف، مثلا بين 50 و 100. حنا غنشوفوا في لا كيسيون سويفونت بلوس كتكون الدقة، وبالتالي لي بروفيت هي لا ميور ولا لو ميور انسترومون كون بو اوتيليزي بور ميزوري دي فوليوم. وداكشي علاش غنبقاو نلقاوها في لي زيكزيرسيس بزاف. علاش؟ لان هي اللي كتعطينا لا بريسيزيون. غادي نمشيو لا كيسيون 7. choisis les prouvettes convenables pour mesurer 22 millilitres d'un liquide. إذا عاوتاني لي بروفيت وفيها الدقة وعدم الدقة، فما بالك إذا هنايا لي بروفيت شكون اللي غادي تعطينا أكثر دقة؟ هنايا غادي تعطينا عدم الدقة. هادي لا، هادي أصلا ما وصلنش لهاد هادي أصلا ما وصلنش، وبالتالي شكون اللي غادي تعطينا أكثر دقة؟ هي هادي. ها 22 غادي نحسبو التدريجات غنلقاو هادي هي 22، دونك غتكون أكثر دقة. ولكن هادي لا، فين غادي نلقاو حنا 22 25 غادي تجي تقلب، دونك سي تري ديفيسيل. هادي أصلا ما وصلنش، وبالتالي لا ميور إبروفيت بوغ ميزوري هاد لو فوليوم سي لا بروميير إبروفيت. Voilà, je vous remercie. La prochaine fois, on va voir d'autres exercices d'évaluation concernant la leçon. La masse, le volume et la masse volumique étincelle de physique.